السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. Alors جيت ن partager معكم واحد الحاله، واحد السيدة عندها القولون العصبي ولا كيف ما كنسميوه بومزوي. اختي، شنو المشكل؟ باش كتحسي؟ بومزوي هنايا كيبقى يضرب لي. هنا؟ دقات. هاد la partie هادو؟ آه. تحسي هنايا؟ اه. واخا، الشهية كي دايرة عندك؟ يعني الماكلة ضعيفه. الماكلة ضعيفه. ما ناكلش. المصران ديالك كيكون عندك القبض بزاف؟ الامساك ما كيكونش عندك؟ لا. واخا، مزيان. Donc كيكون عندك الالم هنايا؟ نعم. فقدان الشهيه؟ نعم. واخا، انا غادي نديرو واحد la séance ديال الموكسا، ياك؟ وان شاء الله تلقي عليها الشفاء. ان شاء الله. المهم هاد العلاج ديالها غادي يكون باش يعطيك واحد الارتخاء ديال التوتر المصران، ياك؟ باش يرتاح لك المصران ديالك ان شاء الله ويقوم بالوظيفة ديالو اللازمه. ان شاء الله. الموكسا هي تقنية من الطب الصيني كتعتمد على حرارة وعشبه الشيح، كتخدم على تدفئه البطن، تخفيف تشنجات الامعاء، تهدئه الاعصاب، حيث القولون العصبي غالبا سبب التوتر، البرد، ضعف الهضم. الحرارة اللطيفة ديال الموكسا كتريح الجهاز الهضمي وكتنقص النفخ والالم بشكل طبيعي، فهي مزيانه وطبيعيه 100%. هانتوما كما كتشوفوا معايا. Alors كما كتشوفوا هنايا، هاد البلاصة هادي راه مازال فيها مشكل، هادي راه بدات، ها هي الاخرى بدات حتى هي كطلق، هادي مازال يلاه شوية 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 كما كتشوفوا شتي. وان شاء الله بالشفاء ان شاء الله. Alors كما كتشوفوا هنايا، هاد la partie هادي هي فاش كاين المشكل، هي وهادي، شوفوا كيفاش كيتحرك. Alors هنا سالينا. هنا كما كتشوفوا النقاط فاش كنت حاطه الموكسه. باش حسيتي اختي ملي درنا la séance؟ شنو هو الاحساس ديالك الوقيته فاش حطينا الموكسه؟ بواحد الراحة وكرشي ملي حطيتيها لك واحد السخونيه في الداخل. في الداخل، في المصران؟ آه. مزيان بزاف، كنتي كتحسي بها في المعده؟ مزيان، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ان شاء الله بالشفاء العاجل ان شاء الله. الحمد لله.